السلام عليكم اخوان، تحية لكم جميعا اينما كنتم. Alors اليوم ان شاء الله، بعيدا شيئا ما عن الرياضه، ن partager معكم واحد الموضوع هو النصب عن طريق الانترنت. بطبيعة الحال بزاف ديال الرياضيين تيشريو احذيه، معدات رياضية عن طريق الانترنت، ولكن il faut faire attention لان بزاف ديال المواقع يعني تيخلقوها بعض الغشاشين ولا les arnaques باش ينصبوا على الضحايا ديالهم. Il faut faire attention. اليوم غن partager معكم كيف تتم هذه العملية وشنو هما الحوايج اللي خص الانسان يرد ليها البال، لان مع تطور التجارة الالكترونية تطور معها الغش عن طريق يعني خلق مواقع في الانترنت ليتم النصب على بعض الضحايا. اليوم ن partager معكم واحد l'article تيتباع في ديكاتلون، هو واحد ال vélo اللي داير 28,000 درهم، وهاد les arnaques تي proposer وه بواحد le prix خيالي. donc فيما تشوف شي prix خيالي، واحد الثمن اللي تيكون ثمن خيالي، يعني réduction تقدر توصل حتى 99%، هنا il faut faire attention، surtout بالنسبة للناس اللي مولفين يشريو عن طريق الانترنت. بقاو معايا باش تعرفوا كيف تتم هذه العملية من البداية الى النهايه. Voilà، هنا تتبدا عملية النصب. Alors هو بصراحة كاينين دايرين le logo ديال ديكاتلون plus ال vélo plus une petite description، تيبان لك بحال un vrai site. من بعد هنا il faut faire attention. لا لاحظتوا le domain name او le site هو quickybuy.online. Alors le site ديال ديكاتلون هو decathlon.ma. الثمن ديال ال vélo هو 28,770، هذا هو الثمن اللي كان قبل، و l'offre هو 104. Impossible ديكاتلون دير هاد l'offre هادي. ولا لاحظتي واحد القضيه، en stock 12 unités، يعني 12 vélo اللي بقات. هادي ما يمكنش، impossible. Donc psychiquement تتقول واو، يلا بقاو 12، خصني نزرب. Voilà، donc انا تيعطيوك واحد 3 questions خصك تجاوب عليهم. Voilà، هنا تيقول لك خصك تلقى ال vélo. في ال premier choix تيطلع خاوي ديما، alors في le deuxième choix automatiquement تلقى ال vélo، وهنا تتقول واو، ربحت. Voilà، صافي ربحت ال vélo بهذاك le prix ديال 104. Voilà، donc هنا تيستدرجوك باش تعمر المعلومات الخاصة بالبطاقه البنكية ديالك. لا لاحظتوا الفوق هذيك en bleu راه dépêchez-vous، l'offre se termine dans 55 minutes. Donc حتى هنا un effet psychologique باش يخليوك تزرب دغيا باش تعمر المعلومات الخاصة بك، يعني المعلومات الشخصية plus المعلومات الخاصة بالبطاقه البنكية ديالك. Donc هنا معلومات دخلتهم انايا باش نبين لكم comment ça se passe. وبصراحة هادشي اللي تيدار زعما في les autres sites ديال commerce électronique، هادشي اللي تيدار. هذا هو ال process. خصك ضروري تدخل المعلومات هادو، le nom، prénom، téléphone. خصهم يعيطولك زعما فين باش يعرفوا واش، باش ي confirmer معاك واش كاين، واش ما كاينش. Donc خصك تدخل ضروري automatiquement تدخل التليفون ديالك، le nom، prénom، l'adresse، الى اخره. Donc هادشي تيدار عادي بالنسبة للناس اللي تيمولفين يشريو من الانترنت. Voilà، هادو معلومات دخلتهم انايا باش ندوز المرحلة المهمة بالنسبة لهاد les arnaques. Donc اخر مرحله، خصك تدخل المعلومات الخاصة بالبطاقه البنكية ديالك، وهنا il faut، voilà، هنا votre adresse est confirmée. واخا دخلتها، خربقت هذيك l'adresse، وقال لك راه confirmée. ولكن هنا فاش تدخل المعلومات الخاصة بالبطاقه البنكية ديالك، هنا بحال قلتي عارفين هما كاين بحال قلتي un contrôle، تيعرفوا كيفاش يعرفوا هذاك le compte واش داك le numéro واش conforme ولا لا. هنا تيبان بان le numéro اللي دخلت راه، هنا تيبان المعلومات اللي دخلت بخصوص البطاقة البنكية خاطئين. ندوزو هنا نقراو les commentaires. ولكن خصنا ندخلوا les profils ديال هاد الناس اللي تيديروا les commentaires. Donc ملي غادي تدخل les commentaires غتكتشف شي حاجة incroyable. واش دابا هادي هي فاطمه؟ واش هادي هذا ال visage ديال فاطمه؟ وتتعيش في اكادير. هادي فاطمة تتعيش في اكادير، قالت لك راه توصلت بال vélo. هادي يا سيدي راه توصلات بال vélo ديالها، وصلات بال vélo، تبارك الله ما شاء الله. ولكن هاد الفوتو هذا راه ماشي ديال هاد السيدة فعلا هي اللي في هاد le site. هادي راه بحال قلتي فوتو خداوها من الانترنت وكرياو des faux profils. واش دابا هذا هو المهدي بن جلون؟ هاد ال visage ديال المهدي بن جلون، يقدر يكون بن جلون تزوج شي شينويه peut-être، لكن يكون ساكن في اكادير، يكون ساكن في هونغ كونغ ولا ما فين. وهذا سيدي هو نبيل الفاسي، تبارك الله على نبيل الفاسي. Voilà الاخوان، il faut faire attention، خصوصا الناس اللي مولفين يشريو من هذا. شكون هو زكريا التاجي؟ الناس اللي تيشريو من الانترنت il faut faire attention، وخصوصا هاد les offres اللي تيكونوا بحال هادو. Voilà، كان معكم عمراني حسن في موضوع ديال الغش عن طريق الانترنت. تبارك الله عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.